أمة العرب هل مات الشعور فيك أم مات بك الضمير؟ غزة تنزف لا ناصرا ولا نصير، تنامين والطفل من قصف المحتل في السماء يطير، أو تحت الركام أسير. يا رسول الله، غزة تصرخ والمسلمين بلا ضمير. نجيب سيرة فلسطين، نحن قضيتنا فلسطين، قضيتك فلسطين، عالساكت يوم ما في شيء. وقت اللي صار الدورة تهشمنا فلسطين وينك؟ أنا عم وجه الكلام للشعوب، وينك هلا؟ هي اجت الدورة.